السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، عيدكم مبارك سعيد. إن شاء الله يا ربي تكونوا دوزتوا العيد في أحسن الأحوال. نتمنى من الله العلي العظيم أن يتقبل منا صالح الأعمال في هذا الشهر المبارك. إن شاء الله تكونوا عيدتوا بالصحة والسلامة. اليوم غادي ندير معكم هذا ال vlog نتاع ال shopping. ف كما كتشوفوا معايا هنايا جابوا كسيوات نتاع العيد. فهاد ال shop نتاع مثلا كيجيبوا بحال هكا هاد الكسيوات، لان كما كتعرفوا الجالية الاسلامية موجودة كثيرة في الانجليز، والاكثريه الباكستانيين اللي هما كيخدموا هاد الكسيوات، فضروري ما غيكونوا دايرين فيهم بهاد اللوغو نتاع العيد، فهكا كي attirer الواحد كيشري. وبالنسبة اللي دايرين فيهم 70% كما كتشوفوا معايا كثير، يعني الكسوة نتاع الشتاء وكاين تاع ربيعيين، يعني ماشي نتاع الشتاء. فاللي بغى يشري يعني في هذا الوقت ياخذ الكسيوات للدراري وتان الكسيوات للكبار، باش يعني يخليها الشتاء نتاع اللي جاي. فدائما ملي كيكون ما بين واحد الفصل والفصل، بحال دابا يعني راه الربيع، دخل الربيع صافي، يعني حوايج نتاع الشتاء صافي غادي يرفدوهم، فكيديروا فيهم واحد 70%. اللي كيبغي يشري يعني يغتنم الفرصة في هذا الوقت وكيشري. فحويجات غزالي غزالي. انا كنت باغا نمشي يعني كنخطف شي حاجة هكا نتاع العيد للدراري، لان انا déjà دايرت لهم يعني اونلاين وما جاونيش، فمشيت يعني دغيا خطفت لهم شي كسيوات. فصبت يعني حويجات اللي هما زوينين ويعني وبالثمن رخيص جدا جدا. فيعني سارعوا البنات تاع الانجليز ولندن، هاد ال shop نتاع مطالان دايرين فيه promotion 70%. بالنسبة لهاد الصبيبطات اللي كتشوفوا هاد les bottes كانوا 18 رجعوهم ب5 د ال pound. يعني الواحد علاش ما تيشريهمش يخليهم، راه تا دابا باقي الجو يعني بارد ماشي سخون سخون، يعني يقدروا يلبسوهم دابا ويخليوهم يعني حتى من تدخل المشتى كذلك. كما شفتوا معايا هنا كاين في الابيض ال blanc cassé عفوا، وكاين في الاسود هذا اللي كيكون brillant، وكاين اللي كيكون عادي هكا جلد. فزوينين وخفاف راهم ماشي ثقالين. وبالنسبة كما قلت لكم يعني الكسيوات نتاع العيد ما شاء الله، يعني جابوا هاد العبايات هما بحال عبايات يعني ما عندهمش السراول ديالهم ماشي طوالين. فكنت يعني غادي ناخذ الولد ديالي، ولكن يبانوا لي ما عندهمش السراول ديالهم فما خديتلوش. هادشي اللي كاين déjà كنت جايبت له انا عباية من المغرب. فهما زوينين كما قلت لكم. يعني هاد الكسيوات اللي كيخدموهم هما الباكستانيين، لان حنا معروفين ان يعني الانجليز داير واحد الشراكة مع الباكستان، كيخدموا تما يعني في الباكستان كيخدموا في واحد الثمن اللي هو رخيص على هنايا في الانجليز، وكيجيبوهم وبطبيعة الحال كيديروا فيهم هاد les logos نتاع العيد ولا رمضان ولا شي حاجة باش كيتيغيو اتيغيو الجالية المسلمة كتشري. فيعني هادشي كيفرحنا حنايا، ويعني غير هذاك اللوغو كتشوفيه انه عيد سعيد او عيد مبارك سعيد فكتاخديه، واخا يعني كيكون زعما كاين عندك ولا. المهم انا كانت خديت انا شي حويجات لوليداتي، ووليت خديت ليهم هذوك السيوات اللي فيهم عيد سعيد. بالنسبة لهاد الصبيبيطات وهاد الصويكين عجبوني بزاف، فخديت واحد الصبيبيط لبنتي، ولكن ال sac ما بغيتش ناخذ لها، باقي صغيرة يلاه هي عامين شنو غدير به. فجابوا كسيوات زوينين كذلك نتاع البنيات كما كتشوفوا. انا كنحماق يعني على الحويجات نتاع الوليدات بالخصوص نتاع البنات. كنكون غادية نشري شي حاجة اخرى كنصيب راسي في ديك البلاصة نتاع الدراري. فكما شفتوا معايا الالوان كتخليك كتاخدي اللي بغيتي. هنايا هاد اللباس كيدير 20 بوندا، ولكن في الجهة نتاع 70% كاين في ال couleur اخر غادي نوريه لكم في الاخر تاع الفيديو. خديته لبنتي غير ب 14 على ما اظن، دابا نتاكدوا في اخر الفيديو. كما شفتوا يعني جابوا الالوان، يعني صافي دابا خرجت المشتى، فدخلوا حويجات نتاع الربيع الصيفيين ويعني وربيعيين. فكما كتعرفوا هنايا الجو كيتغير، يعني كتقولي ها هو دخل الربيع تقدري عاودك تجي الشتا وكتجي المشتا. ولكن بالنسبة للمكازات كلهم هذه هي الاخر ديالهم، دائما ما بين الفصل والفصل كيجمعوا كلشي حويجات المشتا، راه ما تصيبي حتى شي حاجة يعني تاع المشتا من بعد، يعني في شهر 4 صافي ما تصيبي حتى شي حاجة تاع المشتا ولو تضلي تقلبي عليها. صافي هنايا كما قلت لكم يعني شفتوا الالوان كي داير، يعني كيغري الواحد، كيخليه يشري بلا ما يحس. فعجبوني يعني بزاف هاد الاخر. يعني انا خديت لهم غير حويجات نتاع العيد، خديت لهم يعني هي جوج بياسات، لان كما قلت لكم راه درت لهم اونلاين وما وصلونيش، فاضطريت نجي نشري لهم من هاد ال shop. وهاد ال shop عزيز عليا، يعني فيه حويجات زوينين بزاف، وبالخصوص انه قريب ليا. كما كتعرفوا رمضان يعني كتمشي تجري تجري بالخف، فمشيت لهذاك كان قريب لي، استغفر الله، عفوا، فمشيت لهذا كيكون دائما يعني كيكون قريب على شي منطقة، فهو يعني ماشي بعيد بزاف، يعني واحد 10 دقائق، وخديت لهم حويجات كما قلت لكم. فهذا الشيء اللي كاين، نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. اللي وصل حتى لهنا ما ينساناش بال like والاشتراك. فغادي نرجع معكم ان شاء الله في الاخر تاع الفيديو باش نوريكم المشتريات ديالي. فرجه ممتعه. But I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the new. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I like to be away in my patience. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it. وهادو هما المشتريات ديالي اللي خديت لبنياتي. بالنسبة لهاد التريكو كما كتشوفوا معايا، حتى هو دايرين فيه promotion، كيكون خفيف، يعني واخا تقدر تلبسو دابا هكا في الربيع، يعني ماشي ضروري في المشتى، فهو خفيف يعني تلبس يعني هكا مع كولو وكذلك يعني مع بوط ولا سبردينه. فكان يدير 16 pound ولا ب8 ال pound. بالنسبة لهاد كيكون بحال هكذا بحال peignoir ولكن كيكون مقفول، حتى هو كان يدير 16 pound، فخديته ب4.5 كما شفتوا. زوين هكا كيصلح للمشتى هكا للدراري الصغار، فخديته لريحانه. فعجبني بزاف يعني، فقلت علاش ما ناخذوش واخا دابا صافي المشتى راه خرجت، ولكن العام الجاي لانه كبير. كما شفتوا معايا يعني كلهم يعني الحوايج اللي خديتهم دايرين فيهم promotion، الا واحد جوج حوايج اللي ما كانوش دايرين فيهم promotion. بالنسبة للبنات لهاد اللباس عجبني بزاف، فالبنات اللي وصلوا حتى لهنايا وعرفوا هاد بالنسبة للبنات نتاع الجهة الشرقية، فكانوا كيلبسوا هادوك الرقاصات اللي كانوا يجيو مع الشيوخ، كانوا كيقولوا له العديسه او شي سميه اخرى، السماق بحال هكا. كانوا كيلبسوا هكا بلايز وكيشطحوا بهم هكا في العرسات. باقي انا عندي هكا واحد 3 سنين ولا 4 سنين، ما دابا هادشي راه ما بقاش. فهاد الصبيبيت هو اللي خديته بالثمن ديالو، ما فيهش promotion. خديته على ما اظن ب 14، خصني نتاكد بال receipt، يمكن 14 pound على ما اعتقد. فعجبني هو اللي قلت لكم بال sac ديالو، ب 14، فهو اللي خديته يعني ما فيهش ال promotion في الجهة الاخرى، وعجبني يعني جا متواتي مع هاد البيس. بالنسبة للبنات اللي وصلوا حتى لهنا عرفوا على من راني تنهضر، يكتبوا لي في commentaire واش نتوما باقي عاقلين على هاد البلايز اللي كان فيهم بحال هاد العقيق، هاد العديسه. وبالنسبة لهذا حتى هو اللي خديته لبنتي الكبيره، فحتى هو فيه يعني تريكو بحال انه جيبا وتريكو، ولكن هو لباس ملصقين فيه التريكو، جاي يعني متواتي معاه في ال black، عفوا في الكحل الاسود. وفي هذا العقيق اللي فيه كان يدير 13 pound، رجعوه ب 11. فعجبني، يعني يمكن هذا هو الوقت اللي خرج هادشي نتاع السماق، فخرج به يعني بزاف تاع الحويجات وعجبوني. قلت انا علاش يعني في هاد المناسبة تاع العيد ما ناخذو لهمش. فخديت لها مع هاد البوط اللي هو كان يدير 18 ولا ب9 ولا ب5، انا خديته في الاخر ب5. فراه كيبان لكم بحال هكذا راه ثقيل، ولكن هو راه خفيف ماشي ثقيل. فجاها يعني مواتي مع هذاك اللباس وليبه. دابا تشوفوا التصويره ديالها في الاخر، فجاها زوين يعني ما شاء الله. وكيجي حتى مع داك التريكو اللي خديته في ال grey، كيجي مع شي كولون وكيجي مع البوط، كيجي متواتي معاه كما شفتوا، يعني جاي مع ال couleur ديال الاخر، حيت هذاك ماشي غير كحل، مع فيه الكحل وفيه هذاك السماق، فجاي متواتي معاه. هادشي اللي كاين. وهادو هما الحويجات اللي خديتهم، يعني ما كما قلت لكم يعني ما كثرت ليهمش لان déjà خديت لهم اونلاين، ما بغيتش يعني نخسر. وهادو خديت دوك les bottes اللي كيلبسوهم يعني تحت مع اللباسات. وهاد التقيشيرات راه كل مرة كناخد لها بهم، وفي التالي ما كنصيبهمش، واش كتسرطهم ال machine الله اعلم ولا كيتوضروا. دائما كنصيب فرده فرده ما كايناش. وهاد البيس اللي خديته كما قلت لكم، يعني واخا عندها يعني البيسات بحال هادو، ولكن يعني هذاك العيد مبارك يعني اتيغاني وخديته كما كتشوفوا، عجبني بزاف. سبحان الله، يعني حنايا مسلمين ملي كنشوفوا شي حاجة اللي كتضربنا في القلب، يعني ما يمكنناش واخا تكون يعني غالية ولا ماشي غالية كناخذوها. فهذا كان داير 15 pound، يعني ماشي شي حاجة qualité، ولكن غير بالنسبة لهذاك عيد مبارك خديته مع هاد، يعني يجي مع هاد السبابات، ولكن هي عندها صباط كحل واحد اخر يعني جا معاه. صافي هادشي اللي كاين. وبالنسبة للعرض راه حتى الاخر نتاع شهر 4 في 20 راهم باقيين غادي يديروا 15%، يعني 17% راهم باقي دايرينها يعني في الحويجات نتاع المشتى، ولكن 15% الا درتي shopping نتاع 40، يعني 40 pound، بحال الا كنتي درتي 40 pound ما فوق كينقصوا لك 15%. وهذا العرض راه سايل قلت لكم حتى 20 في شهر 4، يعني من دابا من 7 في شهر 4 من السيمانة الجاية ان شاء الله حتى 20 في شهر 4، دايرين هاد ال promotion 15%. يعني البنات سارعوا، اللي بغى يعني يتقضى في هاد الوقت راه الصيف ولا يعني اللي مسافرين وداكشي يعني يمشي يتقضى. هادو هما الحويجات كما شفتوا لبسوهم بنياتي. هادشي اللي كاين، وشكرا لكم بزاف. عيد مبارك سعيد وكل عام وانتم بالف خير. ان شاء الله يا ربي يتقبل منا صالح الاعمال في هذا الشهر المبارك. دمتم في رعاية الله وحفظه. مع السلامة، إلى اللقاء، إلى فيديو آخر إن شاء الله.